السلام عليكم حليلواتي، كنتمنى تكون جميعا أحوالكم طيبة. إن شاء الله اليوم نقترح لكم سيرو أو بالأحرى عصير لنزلة البرد لاغريب والحلاقة رائع جدا بمكونين فقط. نتمنى ينال إعجابكم. أول حاجة غادي نحتاجو فيها هو اللفت المحفور أو اللفت أو الجزر الأبيض. نكونوا مقشرين تقريبا 2 أو 3 الحبات، نكونوا مقشرينهم مع حامضة وحدة مزوليلة العظام والقشر فقط. طريقة بسيطة، في مضرب الخلاط الكهربائي غادي نوضعو الماء الكافي اللي غادي يطحن لينا هاد الكمية، والسيدة لا ضاعفت الكمية ديال اللفت والحامض يمكن ليها تضاعف الكمية ديال الماء. غادي نضيفو اللفت والحامض على الماء، ثم كنطحنو هادشي طحنة جيدة جدا حتى كنحصلو على خليط متجانس، ومن بعد ذلك تنصفيه وتنقدموه. تيجي رائع جدا. يمكن للسيدة تحليه بالعسل الحر، يمكن لها تعمل غير السكر عادي، كيف ما يمكن ليها تضيف له الكاكي او التفاح او اي فاكهه اخرى. انا ما قداتش على المذاق الزعيق ديال اللفت. وصدقوني بنات، الحامض تيماسكي هذاك لوغو ديال اللفت اللي ولفنا عليه. غزال بزاف للحلاقه من الوليدات والناس الكبار. كنتمنى تفيدكم وصفات اليوم. شكرا للمشاهده.